Welcome to my YouTube channel. أنا أودي ودي لايف اوف أودي. النهاردة هنعمل المشروب الرسمي للشتا وهو السحلب. وقبل ما نبدأ ما تنسوش تشتركوا في القناة عشان توصلكوا كل الفيديوهات الجديدة. الوصفة دي ممكن نستخدم فيها اللبن العادي أو لبن جوزهند للناس النباتيين. أول حاجة هنسخن اللبن دول كوبايتين. نحط سكر زي ما نحب. وفانيليا. في بولة صغيرة هندوب معلقتين نشا كبار في شوية مية لحد ما يوصلوا للقوام ده. نحط النشا اللي دوبناه على اللبن واحنا بنقلبه علشان ما يكلكعش. وأول ما يبقى القوام شبه صوص البشاميل نطفي عليه. ممكن نزينه بأي حاجة موجودة عندنا في البيت. أنا هنا حطيت له رشة قرفة وجوزهند وزبيب ولوز وعين جبل مفرومين. وبس. قولولي بتعملوا السحلب ازاي وايه اكتر مشروب بتحبوا تشربوه في الشتا. متنسوش تشتركوا في القناة وتشاركوا الفيديو مع كل اللي بتحبوهم. باي.